طريقة ضبط يد بلاي ستيشن 4 على المحاكي. فالخطوة الأولى اللي راح نسويها أولا ندخل على موقع الدي اس 4 ثم نضغط على تحميل. بعد ذلك نضغط هنا تحميل ثم حفظ. راح أضيفها على سطح المكتب ثم سيف. بعد ما تم التحميل راح تكون بالشكل الواضح أمامك. كليك يمين بعد ذلك استخراج. ندخل للمجلد راح نشغل هذا البرنامج. بيظهر هل ترغب تضغط على تشغيل. ظهرت معي الآن الأفضل أنك تحمل نسخة النت فريم ورك. راح نضغط على تحميل الآن ثم حفظ. هلا نضغط على فتح ثم تشغيل. بيظهر النافذة كما هو واضح أمامك. ثم نضغط على تنصيب. بيظهر هل ترغب في السماح لهذا التطبيق. تضغط على نعم ثم تتم عملية التثبيت ثم إغلاق. الآن نرجع نشغل الدي اس 4 ثم تشغيل. بيظهر هنا نافذة تسألك عن مكان التخزين. طبعا عند اختيارك للأب داتا يعني تخزن الإعدادات داخل النظام. أما الخيار التالي تنقلها في اليو اس بي أو أي مكان تقدر تشغلها. بالنسبة لي راح اختارها على الأب داتا. تظهر مباشرة نافذة. الخيارات الموجودة هنا عندنا في أكثر من خيار. عندك البلاي ستيشن 4 5 والنينتندو سويتش وهنا ايدي السويتش. اما الخيار الاخير وهي بلاي ستيشن 3. طبعا بالنسبه لي عندي سوني 4 فاضغط على هذا الخيار ثم اغلاق. طبعا النافذه ما ظهرت معي. كليك يمين مره ثانيه اظهار ثم تشغيل كمسؤول. نعم بنفس الخطوات اب داتا. ظهرت نفس الفكره. طيب في الحاله هذه لحل هذه المشكله لازم نحول الجهاز الى اللغه الانجليزيه ثم نشغل هذا البرنامج. بعد ذلك راح نرجع الى اللغه العربيه. فهذه هي حل هذه النقطه. راح نضغط على ابدا ثم اعدادات. بعد ذلك اللغه ثم نغير اللغه الى الانجليزيه. راح اسوي ايقاف للتصوير او تسجيل. مثل ما تلاحظ الان عدلنا اللغه. نرجع نفتح المجلد ثم نشغل دي اس 4 ثم تشغيل. نفس الخطوات. راح اضغط على الاب داتا ثم اغلاق. بيظهر هل ترغب في التشغيل او السماح لهذا البرنامج. تضغط على نعم والان ظهرت معنا اعداد الكنترولر. الان راح نرجع نغير اللغه بنفس الخطوات. setting ثم language بعد ذلك region. بعد ذلك نرجعها الى اللغه العربيه ثم sign out. الان نرجع نشغل التطبيق مره ثانيه ثم تشغيل. بيظهر هل ترغب في السماح. تضغط على نعم كذلك. تظهر نافذه مثل ما هو واضح امامك. بيطلب منك تصيب بعض التعريفات. التعريف الاول راح يخلي يد بلاي ستيشن 4 تقرا كانها يد اكس بوكس. نضغط على تنصيب. اثناء عمليه التنصيب من الافضل انك تعطل اي عمليه تثبيت لديك لانه راح يتعارض مع تثبيت هذا الدرايف. فراح تجي كليك يمين ثم مدير المهام. تتاكد من عدم وجود اي عمليات تثبيت. واهم نقطه انك تسوي ايقاف لاي تحديث للويندوز. فكل اللي عليك انك تجي الى ويندوز ابديت. بعد ذلك ايقاف مؤقت. من هنا ايقاف مؤقت. بعد ذلك تبحث على اي شيء له علاقه بالتنصيب او تثبيت برنامج. انستلر ثم انهاء المهمه. اغلاق الان. ظهر لك نافذه مثل هذه. تضغط على التالي ثم تفعيل خيار الموافقه ثم التالي. بعد ذلك تنصيب وتنتظر حتى تتم عمليه التثبيت ثم انهاء. هنا ظهر لك خيار انه تم اكمال عمليات التثبيت. النقطه التاليه انستل 360. طبعا هذه مفيده لملاك ويندوز 7 او 8. اما ملاك ويندوز 10 11 فليس لكم به حاجه. بعد ذلك تشغيل يد الكنترولر وطريقه الربط. ابدا ثم اعدادات. بعد ذلك الاجهزه والبلوتوث ثم اضافه جهاز. بعد ذلك قبل ما تضغط على البلوتوث راح تجي على يد الكنترولر لديك. تضغط على زر الهوم والشير مع بعض. مثل ما تلاحظ ظهر معي ان السماح في الاقتران. لكن في حال عدم وضوح هذا الخيار راح تضغط على البلوتوث بيظهر لك هنا ثم تسوي عملية الاتصال كما هو واضح امامك. الان هنا الخطوة التالية وهي هايد درايف. هذا يخفي لك اليد الحقيقية ويخلي الالعاب تشوف اليد الافتراضية اللي يصنعها هذا البرنامج الدي اس 4. مفيد في انه يمنع لك مشاكل الدبل انبوت يعني قراءة اليد مرتين. فاذا كان كل شيء عندك شغال طبيعي تقدر تتجاهل هذا الخيار. اذا واجهت ادخال مزدوج نزل هذه او هذا البرنامج. راح تضغط على تثبيت من هنا. راح يبدا يحمل الان. راح نضغط على التالي ثم تفعيل هذا الخيار. نرجع نتاكد من باب الاحتياط حتى ما يصير في تداخل وثم ترجع تعيد عملية التحميل من جديد.
كليك يمين ثم إنهاء المهمة. بعد ذلك التالي ثم تنصيب أو تثبيت. تنتظر حتى تتم عمليات التحميل للسوفت وير. الآن عملية التنصيب. بهذا تم التثبيت. راح اضغط على إنهاء. بيظهر هنا خيار أو نافذة تطلب منك إعادة تشغيل مرة ثانية، فراح نضغط على نعم، لكن لازم نوقف التصوير في الأول. الآن بعد إعادة تشغيل الجهاز راح نفتح مجلد الدي اس 4 عشان نشغل التحكم بكنترولر بلاي ستيشن 4. طبعا الأفضل أنك تشغل هذا البرنامج قبل تشغيلك للمحاكي. شغل اليد. بعد ذلك راح نشغل المحاكي. راح نجي على السيتنج. بعد ذلك راح نفعل السيرفر مثل ما هو واضح أمامك. طبعا هذه الخطوة راح تربط يد التحكم مع الدولفين عن طريق إعدادات الكنترولر. راح نجي إلى الكنترولر ثم نضغط على كونفيجر. بعد ذلك نجي على موشن انبوت ثم نضغط على هذا الخيار. بعد ذلك راح نفعل السيرفر ونسوي اد أو إضافة ثم نسجل نفس البيانات. تلقائيا راح تكون البيانات نفسها أو نفس الموجود، فراح نسميها هنا بالنسبة لي راح أسميها على PS4 ثم إضافة. بعد ذلك إغلاق. بعد ما أضفنا السيرفر، خطوة مهمة أنك تجي من إعدادات الديفايس وتفعل خيار الكلاينت أو السيرفر. هذا هو بيكون واضح أمامك. الآن بالنسبة لتعديل الكنترولر. طيب الآن نجي إلى الجيروسكوب. طبعا يد بلاي ستيشن مثل ما قلنا فيها حساس الجيروسكوب ويعمل بشكل ممتاز. هذه النافذة هنا فيها خيارات الجيروسكوب. هنا الخيار الأول إمالة اليد للأمام أو للخلف. أما الخيار الثاني أو الاثنين هذه الرول تدوير اليد حول نفسها زي لما تميل الكوب وتشرب. الخيار الأخير اللي هو YAW لف اليد يمين أو يسار. أي حركة تسويها يدك المحاكي يترجمها مباشرة داخل اللعبة مثل الجلدة. أي حركة بالسيف يلتقطها الجيروسكوب وينفذها بدقة. وعندنا إعدادان كذلك مهمين في هذا الخيار وهو الديد زون. راح يحدد لك متى يعتبر المحاكي أن اليد فعلا تتحرك. بمعنى إذا رفعت النسبة هنا المحاكي يتجاهل أي حركات صغيرة وما يسجل إلا الحركات الكبيرة والواضحة. أتمنى أنها اتضحت. طيب لو نزلنا القيمة لأقل من ذلك للأسفل المحاكي يسجل حتى الاهتزازات الخفيفة، وهذا ممكن يخلي المؤشر يكون يهتز بشكل مستمر أو حتى السيف يكون فيه اهتزاز طوال الوقت. طيب الخيار في الأسفل هنا وهي فترة المعايرة. يعني إذا ثبتت اليد 3 ثواني تمسك اليد فيها بشكل طبيعي حتى يعتمدها كأساس موقع التحكم. هذه هي فكرة هذا الخيار. يعني هنا 3 ثواني يعتبر مناسبة. أما هنا القيمة نخليها على 2 أو بإمكانك إذا كان حساسية اليد جدا مزعجة بإمكانك تقليل القيمة وبإمكانك رفعها حسب ما هو مناسب لديك. هذه هي كل ما في خيار الجيروسكوب. طيب نجي إلى خيار التالي وهو الأكسليرومتر أو حساس التسارع. هذا كذلك بيشتغل تلقائيا وما يحتاج أي إعداد منكم. مسؤوليته عن الاهتزازات والحركات المستقيمة بينما الدوران يبقى مسؤولية الجيروسكوب. هنا الخيار الأخير طبعا هذا نتجاهله. يعتمد هذا على أشعة الآي آر ما له أهمية. فنركز الآن على البوينت أو البوينتر اللي هو المؤشر. بمعنى أول ما تفعل الصح هنا يصير المؤشر يتحرك بالكامل بالجيروسكوب. يعني ميلان اليد للأمام أو للخلف ويحرك المؤشر فوق أو تحت. ولف اليد يمين أو يسار يحرك المؤشر كذلك يمين يسار. بعد ذلك راح نخصص هذا الزر R1 أو أي زر مناسب لك. السبب لأنه يعدل لك مكان المؤشر إنه يخليه في الوسط. أول ما تضغط R1 راح يرجع لك هذا الزر إلى السنتر. آخر نقطة عندنا هنا إن نفعل هذا الخيار. هذا الخيار يضيف لك ميزة الموشن بلس لليد واللي كان موجودة في يد الوي الأصلية اللي هي القطعة الإضافية أو المدمجة. فائدته إنه يعطي دقة أعلى في الحركات وبعض الألعاب أصلا ما تشتغل إلا بوجوده. طيب كيف نعرف إذا اللعبة تحتاج موشن بلس أو لا؟ فكل عليك أنك تدخل إلى صفحة الويكي. كليك يمين ثم تجي على الويكي. وإذا وجدنا في قسم الانبوت مكتوب وموشن بلس فهذا يعني أن اللعبة لازم موشن بلس. أما إذا كان غير مذكور فبإمكانك تجاهل أو يترك هذا الخيار معطل. يعني تشيل الصح من هنا. هذه هي فكرة هذا الخيار. بما أني بلعب بزلدة أسوي الإعدادات المناسبة. طيب إذا كنت تبغى تفعل الاهتزاز راح تجي على الموتور هنا. بعد ذلك في نقطة مهمة للجميع. طبعا لازم تعدل من هنا هذه القيمة وتخليها على اكسنبوت حتى يتفعل معك الموتور. طبعا راح تحدد هنا L ثم تضغط Ansert. بعد ذلك راح تضغط هذا الخيار ثم تختار هنا. بعد ذلك تحدد R ثم Ansert.
الآن لو تسوي التست راح تلاحظ عندك اليد اهتزت، لو تحط على L راح يهتز، تضغط على اوكي، بهذا تم اعداد يد الاهتزاز. الان اصبحت حساسيه الاهتزاز عندك شغال. راح نسوي اعدادات سريعه. طبعا هنا الاي راح نخليه على الاكس، هنا راح نخليها على الدائره ال1 وال2، راح نخليها على المربع، بعد ذلك هنا المثلث. اما هنا الباك راح نخليه على الشير، وهنا راح يكون على الاوبشن، والتاتش باد كالعاده راح نخليه على التاتش باد. طيب راح نسوي اعدادات كذلك على الديباد، فوق تحت يسار يمين. ممتاز. الان نسوي النات شوك، راح نضغط على كونفيجر هنا، بعد ذلك راح نخليها على عصا التحكم، فوق تحت يسار يمين. وكالعاده هنا التريجر راح نخلي هنا L1 وهنا L2. كذا ممتاز، تقريبا كذا واضح. لكن النقطة المهمة انك تسوي سيف، راح اسميها بS1 تيست ثم سيف. بهذا حفظنا الاعداد. شغل لعبة زلدا. الان ثبت اليد 3 ثواني. الان ضبط مثل ما تلاحظ. الان حرك اليد يمين يسار. لو ضع المؤشر R1 ترجع الى منتصف. الآن يد بلاي ستيشن 4 صارت تعمل معك كأنها وي ريموت بلس أصلية بكل الميزات، الجاير وحساس التسارع والمؤشر الدقيق، لكن بدون أشعة الاي ار. وبكذا نكون وصلنا إلى نهاية الجزء الثاني في دليل محاكي الدولفين. ولا تنسوا تدعموا السلسلة بالاشتراك وتفعيل التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد. أشوفكم في الدرس القادم، تمنياتي لكم بالتوفيق، في أمان الله.